السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من دورة نوت جي اس للمبتدئين. في الدرس السابق قلنا كيفاش زدنا النافبار اللي هي المنيو. فدابا غادي نشوفو كيفاش نزيدو هاد لاطابل هادي اللي غادي نعرضو فيها يعني لاخر لي كونتاكت ديالنا. فباش نزيد لاطابل ديالي نزيد هاد لي فيشي اللي ممحتاجش بيهم. فغادي نجي للفيشي اللي هو الهوم، غادي نزيد واحد ديف كلاس ونعطيها رو. فإلا ما كنتيش كتعرف بوتستراب فاش في الدورة د المبتدئين ديال بوتستراب، فعندي كول ام دي 12 وعندي ديف بوان كارد كلاس كارد، وغادي نعطيها بيجي دينجر باش يكون عندها الباك جراوند احمر، وغادي نعطيها واحد الكلاس اخرى اللي هي الشادو سام، كتزيد لها غير واحد نخليوها غير شادو بلا السائم تاع التكست اللي هو وايت، يعني الكتابة غادي تكون بيضا، يعني اللون تاع الكولور ديال الكتابة غيكون بيض. وعندي الراوندد تيري زيرو باش غادي نحيد باش غادي نحيد واحد يعني كيكون البوردر هنايا بوردر ريديوس، فغادي نحيدوه بهاد الراوندد اب. فهادو دي كلاس ديال ووتستراب. فعندي ديف الكارد بادي، غادي تكون عندي التيبل اللي غادي نعطيها الكلاس تيبل، والكلاس تيبل تيري هوفر. فغادي نجي نزيد حتى هاد اللي هو الهيد ديال حتى هاد اللي هو الهيدر ديال لاطابل ديالي، وغنزيد واحد تاع ار. فوسط تاع ار غنزيد واحد تاع اش فوا تروا، غيكون عندي هنايا نو اند برينو، وهنايا عندي تال اللي هو التليفون ولا تليفون ولا اللي بغيتي. هنايا اكسيون واش نموديفي ولا نسبريمي ولا شنو ندير. هنايا غيكون عندي التيبادي، التيبادي غادي نزيد تا ار. فدابا غادي نزيدو لي دوني غير ستاتيك، غنقولو مثلا هنا سمير، هنايا تليفون. وبالنسبة لي ليان ديال موديفيكاسيون ديال لا سوبريسيون، فغادي نزيد لي ليان، غادي نعطي غادي نعطي الكلاس بتان بوان بتان تي اس ام تي بوان تكست وايتس، وغنزيد فوسطو الايكون ديال نزيد في الوسط الايكون ديال لا موديفيكاسيون. فنكبرو لو فيشي. عندي اي بوان فا تيري ايديتس. غادي نجي لهنايا وغادي نزيد ديال لا سوبريسيون اللي هي هنايا غادي تكون عندي طراش، هنايا بتا ان سي ام تكست وايتس، هنا طراش وهنا ايديتس. فإلا جيت دابا لهنا درت اكتواليزي، فعطاني لاطابل ديالي اللي هي هادي، بينما لي زايكون مكاينينش. فغادي نشوفو علاش. فإلا بغيت أنا نرد يعني كيما عندي هنايا مسونطرية، فغادي نجي نعاود نرجع للفيشي دباز اللي هو المين، يعني وداخل هاد المين هادي غادي نزيد واحد ديف، نزيد واحد
الديف اللي غنعطيها الكلاس اللي هي كونتينر. الكونتينر هادي هي اللي غنزيد فوسطها النافبار و البادي. فإلا درنا دابا اكتواليزي فدابا هي مسونطرية كيما عندي هنايا. بقى عندي إشكال واحد هو ديال الفونت. فالفونت ربما نسيت مزدتش الفونت أوسم اللي كيمكنني أنني باش نزيد ماشي هنايا في الأندكس في المين فعلا مزيدتش الفونت أوسم. فغادي نهزو غير من هنايا، نهزو غير من السورس كود ديال لابليكاسيون اللي عندي. فممكن أنك تكوبي يعني فهو هذا، أولا ممكن أنك تدخل تقلب غير فرا ديجا. يعني إلا شفتي معنا البروجي اللي من قبل ديجا كنا زدناه، تدير غير فونت أوسم سي دي ان غادي يعطيك السي دي ان، غادي تزيدها هي هادي. فدابا إلا جينا درنا اكتواليزي فعطاني باش مرانيش في اكتواليزي الآخر. فدابا هو عندي هنا سوبريمي، هنايا موديفي. فنقدر نجي لهنايا باش ميبقاش يتافيشي عندي غير الفراغ ونزيد التايتل. نعطي هنايا موديفي، نزيد هنايا الأو، هنايا غنعطي تايتل غادي نعطي فيه سوبريمي. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي هنايا فاش كنحط الكيرسور كيعطيني موديفي ولا سوبريمي. فعندي هنايا واحد الار زايدة نحيدها، خصني هنايا ندير هنا سوبريمي وهنايا موديفي. فغادي نتوقف هنايا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نافونسيو ونشوفو كيفاش نزيدو يعني لاباج اللي غادي تكون فيها الفورم اللي غادي تمكننا، اللي هي هاد لاباج هادي اللي كنشوفو هنايا. فهاد لاباج هادي اللي غادي تكون فيها الفورمولير اللي هي هادي اللي غادي تمكننا من اننا يعني ناجوتيو لاخر الفورمولير اللي غتمكننا ناجوتيو شي كونتاكت يعني في لاباز دوني ديالنا. فنشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.